السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعيني الكرام في قناة ماغي في دي زاد. الفيديو تاع نهار اليوم راح ندير لكم المشتريات اللي شريتهم من الشان، شين انا وبناتي. هنا راح نوريكم تاع الاول تاع بنتي la robe. هنفتحها بسم الله. الحلة الاولى هذه la robe جات كي ال salopette، ودوك نخلي لكم جات اليمين ويسار droite la gauche على المشتري la robe كيفاش اللبسه كيفاش تجي مع البخي تاعها مع الاسعار تاعهم. هاي جات بالسيميج demi-manches اليدين تاعها. جات معاها البوندونه تاعها، الحزام كي البوندونه ديريه، وفيها ثاني تاع كي الكرافات يجي في الرقبة. واو نحوس عليه او لاصق فيا ولا نحوس عليه. تجيك الكرافاطه تربطيها. franchement هذه la robe تلبس جاتها بنتي هايلة. دوك نوريكم ال deuxième la robe كي حتى هذه جات كي salopette. التيشيرت تاعها جات demi-manches. مع ال sac هذا شفت لها ال sac هذا باش نشري لها commander على sac اخر blanc يخرج مع اللبسه تاعها. Franchement حوايجهم حق هايلين. هذه مرتين ثلاث خطرات ن commander عندهم حوايج الحق ملاح. تاع commande كبيرة تاع الشتا. وهذه جات كي تانيت كي la robe salopette بال ceinture تاعها. كي تلبس تجي هايلة. ممكن تشوفوا البنت كيفاش لبستها لل top. تجي معاها هكا t-shirt noir ولا blanc. وهذه l'ensemble كي تجين جا ما عجبني قماش ولا tissu تاعها هايل. هنايا شريت deux jupes noir و rose. درت معاه هذا ال t-shirt noir. كامل نخليكم التصاور تاعهم تشوفوهم. كاين زوج حوايج تشوفوا بنتي كيفاش لبستهم جاها شي مع حتى مع la robe هذه وريت لكم قبل تاع ال salopette. و jupe noire شريت معاه كل body blanc. دوك تجيب لي بنتي parce que لبساتها بنتي قبل. طشاتها شوية راح بين l'école. درتو هكا مع هذه ال jupe مع ال blanc يخرج معاه blanc مع noir. وزدت شريت لها هذه la robe. شمو هذه ال robe top هايلة. جي معها basket blanc. شريت حتى انا كيف كيف كما بنتي هكا كي نخرجوا كيف كيف كي jumelles. هذه تاع بيديها تاع وحده مسطوره هكا تخرج بها مرة متحجبه. انا normalement نلبس 44 شريت 46. ديما زيدوا la taille باش تجي la robe تجيكم قد قد، ما ديروش la taille تاعكم قد. زعما واحدة تلبس 44 دير 44، لا انا نلبس 44 شريت 46. وهذه جاتني 46 جاتني droite شوية mais مليحة. ندير معاها gilet blanc هكا saumon تجي تخرج معاها مليح. ال basket blanc نخرج كيف كيف ال dessin تاعها ال tissu تاعها ال motif تاعها كيف كيف. وهذه la robe شريتها للدار. جاية كنمر ايني مع نمر هكايا فيها الحزام هكا تربط من الوسط. جاتني هايلة droite هايلة. شريتها 46 la taille، جاتني سوا سوا. وهذيك الحجاب كل عباية. واش ال motif تاعها في ال doré، قماشها جا كي peau de pêche هكا حرش، هي هايلة ما يتلصق شوية، لازم تلبسي لها حاجة لتحت. يديها جايين هكا. هذه هايلة كي تلبس هايلة. شريت الحوايج لبنتي الكبيرة، شريت لها ال pantalon noir مع الاول فوق درت la couleur هذا جا كي briquet. قماش تاعه مليح هايل، يجي في الصيف هذا بارد. شريت لها هذه الجيلي، فيها ب la capuche تاعها وفيها السلسلة تحل تسكر. في هذا ال poche جاي شوية مغلوق شوية ال poche، la couleur blanc. خدت ال pointure تاعها 39. وهذا ال basket حق مريح مليح، لبستها جاني خفيف المشي تمشي بيه. وهذا كانت المشتريات تاع نهار اليوم. ما تنسونيش بالاشتراك والضغط على زر like، وما تنسوش تكتبوا لي في التعليق قناة الحوايج اللي عجبتكم. نقولكم الى الملتقى فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.